les filles, j'espère que vous allez bien. كما قلت لكم اليوم العيد. المهم ما تدوش على هادشي الدري داير باسكو غير جامعه شعري ما بيتوش يترون. دابا بغيت ندير مكياج ديال العيد. المهم انا نديرو خفيف ظريف، ماشي خفيف ظريف صراحه، غادي نلعب فيه شويه عرفتي كتبدل فيه الالوان مع كنحيد الضو هكا. المهم باغا ندير شويه ديال مكياج وقررت انني نجيبكم معايا. المهم برومييرمون كنشد هاد القطن هذا مع ديماكيون وكنمسح بيه وجهي. انا راه مسحت بيه وجهي، ابري عاد غادي ندهن ب سميتو كريم، ابري كنطبق بوماده ديال الشمس، ابري سي كريم، ومن بعد كندير فون دو طان ولا الفونديشن، ونوريكم تبعوا معايا حتى الاخر. بالنسبه للبنات المنتوجات اللي كنعمل فكنعمل هذا بالنسبه ل ديماكيون. المهم انا راني فايت ليا مسحت وجهي مزيان، نمسحو نيت هنايا فايت لي مسحت وجهي مزيان، دونك نعاود نمسحو وهكا وهكا. فهمتوا يعني كتمسحيه مزيان بالديماكيون. واخا تكوني غاسله وجهك البنات راه كيكون اوسخ انا مسحتو مسحت هنايا تاع العنق ديالي. ابري دابا نطبقوا الكريم. انا رجعت. المهم الكريم باش كندهن وجهي هو هذا تاع نيفيا. كندير شويه نقطع هنا ونقطع هنا ونقطع هنا درت هناك وكندهن به عادي كنقول وجهي مزيان. قدرت على وجهكم بحال هكا كدير واحد المساج خفيف. واحده ثانيه ابري كندير هذا سميتو اللبس ديالي. جو سي با باركو هنا كيبانو في الموف، مي راهم ماشي موف، عرفتي جو سي با كيبانو هنايا قويين او لا مي روز موف. هو صراحه موف ماشي موف بزاف كيما هكا، جو سي با كيفاش كيبانو ليا هكاك، مي سبا غاف. باش ما تقولوش ليا خوله واش كتكمي راه فمك موف، راه هكاك داير من عند الله. هما راه عندي انا هنايا محددين ليا بحال محدد بسميتو مي ماشي بحال هكا كيما كيبانو. المهم دابا غادي نمشيو غادي قبل ما نديرو سيسي كريم غنخليو الكريم يشرب ونقد حجباني. نصوب حجباني نوريكم باش كنصوب حجباني. كنصوبو بهذا ديال مايبيلين، جو سي با واش هيبان لكم. المهم هذا تاع مايبيلين. عمركم البنات ما تنساو المشطه ديالكم، ديما مشطو وقادو، ديما مشطو وقادو باش تعرفوا لا فورم اللي بغيتو. انا صراحه ما كان نطراسيش حجباني، يعني كنخليهم غير هكا مصوبين، مي اليوم قلت نصوبهم جو سي با مو حال. المهم نقدر غير نصوبهم اصلا كي انا نجي هكا بحال مصوبين، فهمتوني يعني ما كنحتاج انني نصوبهم. سمحوا لي البنات ما عمرني ما قديت اوف كاميرا، ما زعما اون كاميرا مولفه كنشوف في المرايه. دابا ما عنديش كاينه مرايه هنا وخصني نشوف هنا وقد هنا. المهم سي با غاف. المهم كنبداو غير من هنايا وحتى الا خرجتوا البنات على 6 راه سي با غاف، راه كان بعد كنقدوه كنمسحوه، يعني انا غير باش نعمرهم وصافي. كندير هاد الديماكيون هذا ديال الزيت مع هذا وكنمسحو كيتمسحو دغيا. المهم انا غادي نقادهم اوف كاميرا باش يتقادوا شويه وانا معكم. وهنا جيت. المهم قديتهم كيبانوا حسن بلا كاميرا كيبانوا حسن، ولكن هنايا كيبانوا واتس اوكي.
المهم دابا غادي ندوز البوماد ديال الشمس. ضروري البنات البوماده ديال الشمس. سي سا. دابا غادي نديرو سي كريم. بحال هكا بحال هكا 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 اي صافي. نقيطات نقيطات باسكو راه كثير هو. وقت ديال فون دو طون او الفونديشن كندير هذا ديال مايبيلين ديال ليسونس ماشي مايبيلين ساي. وكندير هذا ديال مايبيلين. هذا هو ديال مايبيلين دريم فيلفيت. وكندير هذا ديال لوريال. هذا كيبقى 24 ساعه مات مي كنديرو غير في المناسبات. نقدر ندير هذا ولا نقدر نخلط هذا مع هذا ولا هذا كنديرو بوحدو اولا بعض المرات كنخلطو مع هذا باش يجيني على حسب اللون ديالي زعما ديريكت. المهم البنات راني درتها. درت هذه وهذه. دابا غادي نستومبيه مزيان. اي فوالا لي في انا استومبيتو مزيان مزيان. مثلا ما عجبنيش هكا وباغا نقص غير هنايا كيبان في الكاميرا بزاف مي راه نورمال في العادي. اولا كندير واحد الحيله اللي هي كنغسل وجهي بالماء. تقول لي خوله كيمشي كلشي نو ما كيمشيش. هاديري ماشي غتمسحي وجهك نو غادي غير ترشي على راسك الماء. ابري كنحيد الماء كنشفو بهاد المناديل هادو. هاد المشوار هذا كنمسحو به يعني كنبقى نطبقو على وجهي هكا. كنبقى نطبقو على وجهي بحال هكا وكنمسح. اي سي سا. هذا مكان بحال هكا البنات شفتوا. نمشي نهز الثانيه وندير البلايص اللي ما نشوفوش اللي زعما مثلا ما نشوفو عينيا. اي فوالا مورا ما سميتو غسلتو بالماء فغير هكا ومسحت بهذا البابي هذا هكا ولا وشي. ودابا ولات عجباني. دابا غادي غنابليكي الكونتورينغ وداكشي الاخر صافي. انا ساليت. غادي نكونتوري وجهي مي غير شويه. بغيت نرفع الحنيكات غادي ندير هكا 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 هكا. هنايا هنايا هنايا. هاد البلاصه هاد البلاصه وشويه هنا هكا. اي ابري كنديرو هنا بحال هكا هكا هكا. اي دابا كنستخدم ديال فلورمار صراحه زوين. كنابليكي بهذا. كنابليكي الاول هنايا
حاولوا ديما تطلعوا. دابا بغيتو هنايا ضحكوا. والله الا زمت عليها. دابا هنايا ما كندير غير هكا بخفيف، ما كنضغطش بزاف. انا رجعت لكم بعد ما ابليكيت كلشي. دابا غادي ندوزو للكونسيلر. الكونسيلر كنستخدم ديال بيرفكت كوفر ديال فلورمار. الكونسيلر كندير غير شويش هنايا باش يسحب لي العين، هنايا باش يسحب لي العين، وكندير شويه هنايا ونقيته هنا شويه، هنايا شويه هنايا. هاد الشيء كوك اللي كندير في الكونسيلر. ابري كنطبقو بهذا. انا جو بريفير انه يبقى شويه يشرب. ما دابا زربانه خصهم باغيين يتغداو، خصني حتى انا نمشي نتغدى. اصلا كندير لكم هذا غير في البيتا سطح، مي سبا غراف. شفتوا هنايا اوسي هنايا كندير هكا الوجه. ماشي هذا غير كنطبطب، عاد كنسحب، ولكن السحبه كتبقى مطبطبه. فهمتوا؟ شوفوا الفرق. السحب دابا ابخي هنايا عاوتاني كنطبطب مزيان، هاي كنطبطب. كنطبطب وفي نفس الوقت كنسحب. عاد دابا السحبه ديال العين، وهنايا خفيف راني كنطبطب. بحال هكا، وهذه هي النتيجه النهائيه. ابري كندير فرابوبيي ولا بلاش الا عجبتني غير المهم. ابري نوريكم شنو كندير. و ايلاينر ريسي، وها انا كملت بودره في الاخر، و الكونتوراسيون ديال الكونتورينغ ديال لي ليفر. وها حنا كملنا. دابا نمشي نتغدى ونجي. يلا خليت لكم مرحبا، باي. السلام البنات. المهم دابا راكم شايفين ما بدلت حتى حاجه من غير هذا الكونتورينغ. ها هو الكونتورينغ ديال الفم ديالي. كيبان بحال كيخلع، مي ابري اون فوا نطبق عليه لا بودر فوقها ان شاء الله العكر غادي رجاليف غادي يكون زوين. يلا نطبقوا ونشوفكم. المهم البنات هاني دابا طبقت لا بودر هنايا، طبقتها هنا وهنا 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 وشويه هنايا. ابري غادي نقاد عينيا، يعني شنو غادي ندير عينيا. المهم نديرو نتوما اللي يعجبكم. ومني كنسالي العينين ديك الساعه كنمسح هاد لا بودر هادي وصافي حنايا. يلا خليت لكم الرحمه. وها هو البنات الميك اب. المهم باش نشرح لكم، كيما قلت لكم درت الكونتورينغ، ابخي درت الكونتورينغ الشفافي. شوفوا كي ولا. بقيت جيت هنايا درت شي حاجه خفيفه، ايلاينر، رموش، درت لي لونشي، درت فاغاجو، وقديت العكر. صافي هادشي درت. كنتمنى يعجبكم.